السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في تخفيضات بيم هذا الاسبوع. ابتداء من 27 مارس غادي تلقاو جميع هاد التخفيضات في جميع المتاجر ديال بيم. غادي نبداو بهاد الغلاي كهربائي، الثمن ديالو 219 درهم، راه ايترو 800. كاينه هاد الطحانه ديال القهوة، الثمن ديالها 100 درهم ديال inox. وكاينه هاد صانعه القهوة ولا ماكينة القهوة ب 649 درهم. غادي نفوتو لهاد les sacs à dos، الثمن ديالهم الكبير ب 100 درهم والصغير ب 70 درهم. راه الكبير 20 لتر والصغير 10 لتر. وكاينين هاد البيجامات اللي كيف كتشوفوا deux pièces ب 130 درهم، كاينين في ال rose وكاينين في المنمر، في الكحل وفي المهم المنمر العادي، بجوج بهم بجوج الاشكال ب 130 درهم deux pièces. او غادي نفوتوا للاواني، كيف كتشوفوا كاينه هاد المجموعة ديال الاوعيات مع الحامل ديالهم ب 130 درهم على الشكل الدائرة هكا، 5 زليفات والحامل ديالهم. وكاينه هاد المجموعة ديال الكيسان ديال الماء 4 ب 80 درهم. كاينه هاد القرعة بالكاس ديالها ديال الزجاج ب 35 درهم. وكاينه هاد المجموعة ديال العطريه ب 45 درهم ل6 القراعي، راه كل قرعه مكتوبة فيه اسم ديال سميتو اللي بغيتو ديروا فيه، التحميره، الخرقوم، الملحة. وغنفوتوا لهاد المجموعة ديال 4 الاوعية مع الحامل ديالهم حتى هما ب5 اولا 80 درهم، كاينين غير 4 مع الحامل ديالهم. كاينه هاد ال pack ديال اتاي والسكر والكافي ب 85 درهم. وهنا غادي نفوتوا لهاد الابريق الزجاجي ولا القرعة ديال الزاج الكبيرة ب 35 درهم والصغيرة ب 23 درهم. الكبيرة راه 500 مل والصغيرة 300 مل. وكاين هاد الكاس بالمعلقه ديالو ب 15 درهم، راه هاز 425 مل. كاينين هاد المجموعة ديال القراعي مع الحامل ديالهم ب 50 درهم بجوج. وغنفوتوا لهاد المجموعة ديال البواطات اولا القراعي ديال المنظمات ب 40 درهم ل4 القراعي، من الكبيرة للصغيره. راه الكبيرة كاع ايترو 500 والصغيرة كاع 500 مل. كاين هاد المجموعة ديال العلب للتحفيظ اولا للتخزين ب5 بهم ب 30 درهم، حتى هما من الكبيرة للصغيره. الكبيرة 2.3 والصغيرة 400 مل. كاينين هاد القراعي ديال النشويات وهذا الثمن ديالهم 13 درهم الوحدة. غادي نفوتوا لهاد الاكياس للتحفيظ الجبن 2 دراهم اولا قولوا 3 دراهم، هادو ديال الفخوماج هكا ديروا في الفريغو ديالكم ما يخسرش وما كيدخلوش ليه الروائح ديال الفريغو ولا ديال الثلاجة. كاين هاد العلبة الخبز محمص حتى هي 6 دراهم. وهنا غادي نفوتوا للرياضة شوية ديال الرشاقه. كاينه هاد ال tapis roulant الثمن ديالها 1499 درهم. كاينين هاد الصيكان ب 130 درهم، كاينين فيهم 3 الاختيارات ديال ال sport طبعا، كاين في اللون الكحل والزرق والوردي، يعني 3 الاختيارات والثمن 130 درهم. وغنفوتوا لهاد الكرسي متعدد الوظائف ديال الرياضة ب 449 درهم. كاينه هاد الدرجة الرياضية حتى هي الثمن ديالها 799 درهم. وغادي نفوتوا لهاد الروبو مكنسة كهربائية من la marque شاومي ب 1499 درهم، راه كيخدم بالويفي. واخر حاجة هي هاد التلفاز ذكي من la marque شاومي حتى هي ب 400 اولا 4999 درهم. كيف كتشوفوا راه 2026 65 تلفاز ذكي، كيف كتشوفوا راه كتشد جميع المواقع التواصل الاجتماعي. هادو هما العروض اللي كاينين ابتداء من 27 مارس. غادي يتلقاو جميع هاد المنتوجات في جميع المتاجر ديال البيم، راهم عروض وطنية، فيما مشيتو راه غادي تلقاوهم. والى الفيديو المقبل ان شاء الله، خليت لكم الراحة.